شرايح الكبدة بالردة مع طبق مكرونة اسباجيتي يجنن بكل اسراره باسهل طريقة. تابعينا لاخر الحلقة، ولو انتي جديدة معانا اشتركي في القناة. كبدة شرايح وهشيل منها الجلد علشان اما اجي احمرها ما تكرمش في الزيت. وزي ما انتوا شايفين الكبدة الطازة بيبقى لونها بامبي. حطيت توم وفص ليمون وبهارات وفلفل اسمر وتوم باودر، وحاطه ملح، وحاطه معلقه زيت، وبقلب فيها واسيبها نص ساعه في التلاجة. وحله على النار وبحط فيها زيت وبصله صغيره مبشوره لغايه ما تحمر. وبعدين حطيت الصلصه وحاطه شويه ميه هقلب فيها، وحله على النار حطيت معلقه ملح ومعلقه زيت لغايه ما الميه تغلي. وحطيت فيها المكرونه عشان اسلقها. ممكن اكسر المكرونه مرتين 3، ممكن اعملها بطولها، وهسيبها لما تتسلق. وبعد صلصه المكرونه ما اتعملت هحط عليها بابريكا، فلفل اسمر، بهارات وملح، وبعدين هطفي عليها. وبعد ما تبلتها وحطيتها في التلاجة نص ساعة طلعتها. وكنت حاطة معلقة زيت علشان اما اجي احطها في الردة الاقيها تلزق، الردة ما تقعش منها. ولو عايزة طريقة اكلة معينة قولها لنا في التعليقات. ولو عجبك طريقة الكبدة اعملي لنا لايك. وزيت مقدوح على النار وهقلي في الكبدة اصلا ما بتاخدش وقت، بتلاقيها اتحمرت على طول وبتستوي بسرعة. وهي استوت وهشيلها، بحطها على مناديل عشان الزيت اللي فيها وانا بصفيها. وده شكلها بعد ما اتعملت ما شاء الله. ومقدماها مع الطحينة. لو عايزة الطريقة اكتبيلي في التعليقات. والمكرونة هحط عليها الصلصة. المكرونة مصفياها من غير ما احط عليها مية. وبعد ما حطيت الصلصة هحط عليها شوية فلفل وشوية بقدونس. والكبدة بعد ما اتعملت طرية ومستوية من جوه، وهقطع لكم واحدة وهوريكم دلوقتي بتتقطع بسرعة. وزي ما انتي شايفة بتتقطع بكل سهولة. ولو اتفرجتي على الحلقة كاملة اشتركي بالقناة، واستنيني الحلقة الجاية هعمل فيها أحلى ملوخية بالأنارب. سلام.